المراقبين في المشفى الوطني يتجولون ومعهم قائد كتيبة الفاروق عبد الرزاق الفاروق. يا بلال يا اخي، واحد واحد يا بلال. بلال بلال حكوني انتوا جايين تصوروا بس ثواني، هون هون بس حكوني عم تصوروا بالكاميرات. واقف واقف، بدي اسالكم سؤال.